Coucou, alors اليوم وليت لكم avec une recette تاع لي بوراك ترك. alors باش نبدلو من البوراك تاعنا في رمضان اللي نقليوه هذا يجي في الفور ويجي بنين. alors pour la farce انا راني حندير احنا قليت حبه بصل مع بلونت بولي قطعته صغير. دونك pour la farce تقدروا ديروا واش تحبوا، تقدروا ديروا السلق مع الفرomاج، تقدروا ديروا لا انا دابيتود نديرو بلا farce تاع البوراك تاعنا نورمال لا فيوند هاشي مع البصل. لا فرخ ديرو كم واش تحبوا، يعني ماشي لازم ديرو كيما راني ندير. الوغ هنايا قليت تري بيان البصل ومن بعد نزيد له الدجاج، نديرو الملح فلفل الكحل نخليه يطيب تري تري بيان. par la suite تقدروا تزيدوا له الفرomاج. انا واش درت vu que j'avais pas de fromage en portion درت له لا كريم فريش، درت له environ ماشي بزاف، 2 مغارف هكذا كريم ليكيد جوست باش يجيني شويه كريمو ما يجيش ناشف، هذا ما كان. دونك هنايا قليت كلش اون فوا لي تقلى لي لو تو قلت كيما قلت لكم هنا زدت لا كريم فريش. فوالا يا دو بريفيرونس ديروا الفرomاج مي انا ما كانش عندي. دونك هنا قليت مليح، زيت خليته فوق النار باش لا كريم فريش تعقد، دونك باش يجيني ميلونج كريمو. Donc bien sûr dans cette recette لازم لكم la pâte filo. donc elle se vend دركا partout كاين partout بصح وشنو لازم لكم une marque اللي تكون مليحه، ماشي كي تحلوا الباكي تبدا تتفتت. donc هنايا انا bon je vais utiliser هاد la pâte. alors le mélange اللي حتسحقوه حبه بيض، راح تسحقوا الياغورت ناتور، راح تسحقوا الزيت ورايحين تسحقوا الحليب. فوالا دونك هذه لازم، هذه سي ان ميلونج اللي لازم تستعملوه للبوراك ترك. دونك هنا حندير حبه بيض، راح نزيد لها 3 مغارف تاع الزيت. فوالا ان توكا انايا توت مي ريسيت اللي نديرهم كامل في لا ديسكريبسيون اللي كاتبه كامل لي زانغريديون. tout ce que je fais ici راني كاتباته في la description يعني pour les mesures. donc هنا درت 3 كويار تاع مغارف تاع ماكله زيت، راح ندير 4 مغارف تاع ياغورت. دونك انا هنا فيك ما عنديش لي بيتي بهاد بو تاع ياغورت، نتوما ديروا انفيرون 1 بو، انا هنا راح ندير 4 كويار. اذا عندكم لا بواط تاع الياغورت نورمال فرغوها ديريكتومون. انا هنا درت 4 مغارف تاع ياغورت ناتور. واش نزيد له دوكا نزيد له الحليب ديرو انفيرون نص كاس حليب هكذاك. فوالا دونك هذه فريمون حتكفيكم لارجومون، ميم كي تقعد لكم ما ترميوهاش، خليوها في الفريغو. و تقدروا تعاودوا اذا قعدت لكم لا بات فيلو باغ اكزومبل تقدروا تزيدوا ديروا نوتر فارس وتخدموا ديروا هاد لو ميلونج يكون ديجا واجد. دونك فوالا هنا لازم تديو 2 فاي، يعني ما تديوش اون فاي دو بات، تديو 2 فاي. بيان سور غير تديو هذوك لي 2 فاي اللي قعدت لكم غطيوها باسكو سينو تنشف وتتفتت وما تقدروش تخدموا بها. الوغ وي هنا نسيت نوريكم بلي لازم لنا زبده دايبه. الوغ ديروا شويه زبده دايبه هكذا بالبانسو سور هذيك لا بات، ومن بعد حكموا هذاك لو ميلونج اللي درتوه، شمخوا مليح لا بات تاعكم كيما راني ندير. فوالا ومن بعد حطوا لا فارس، حطوا لا فارس تاعكم. انا هنا درت هذيك لا فارس تاع البولي وزدت لها شويه فرomاج غابي من الفوق. فوالا ومن بعد بيان سور دوروها كي حبه تاع البوراك شغل enfin vous l'enroulez هكذا ودوروا. سي تري فاسيل، سهله وما تاخذش كامل الوقت يعني هاد لي بوراك. فوالا دوروهم هكذا، حطوهم شغل البلاطو تاعكم، وكي تحطوهم لصقوهم يعني حطوهم وديروا لهم هذاك لو ميلونج، زيدوا لهم لو ميلونج تاع الحليب والبيض من الفوق
جوست باسكو سينو تنشف لكم وما تجيش مليح، دونك لازم ديرو هكذا. فوالا. ودوك نكمل لا كونتيتي تاعي. هنا كانت قعدت لي لا فارس تاع السلق اللي درتها في لا روسيت اللي قبل هذه تاع لي بريوش سالي. دونك تاني كان دونك درت بالبولي وحندير بالسلق. دونك هنا السلق بالفرomاج، زدت له انا فرomاج يعني هنا. عبها قلت لكم هاد البوراك كيما البوراك تاعنا تقدروا ديروا لا فارس اللي تحبوا، مي وشنو جو كونساي با ديروا لا فارس تاع البطاطا في هاد البوراك. فوالا. دونك تدوروا بيان سور نورمال. فوالا تحطوا في البلاطو كيما قلت لكم نسقوهم. انا هنا درت 3 ودوك ندير له لو جون دوف من الفوق، وتكونوا مشعلين لو فور يعني شعلوه مليح، شعلوه 200 دوغري هكاك. ابري كيما قلت لكم كل وحده والفوق تاعها، مي دو بريفيرونس تعلوها لافونس باش يسخن مليح. وقبل ما تدخلوه في الفوغ لازم تقطعوه، باسكو لو كان طيبوه بعد كي تخرجوه ما تقدروش تقطعوه مليح، راح يفسد لكم. بيان سور انا هنا درت الجلجلان من الفوق، و تقدروا ما ديروا والو، انا برك نحب الكو تاع الجلجلان على بها درته. دونك قلت لكم لازم تقطعوه قبل ما تدخلوه في لو فوغ، باسكو لو كان تدخلوه في الفوغ وما يكونش مقطع بعد كي تجيو تقطعوه يفسد لكم، ما يكونش باب. دونك انا حنحطو يطيب، دونك تحطوه يطيب حتى كي يتحمر مليح باش تخرجوه، دوك تشوفوا كيفاش يكون مقرمش. دونك فوالا جيسبر كو لا روسيت عجبتكم، على بروشين ان شاء الله. وكيما قلت لكم خليوه يتحمر مليح باش يجيكم مليح مقرمش. سالو.